حدوقه أكثر حد بالعالم. هي مليون ليرة. ايه. تاكل الصحن وعليه الحد كله. هلا رح تهر الطبعة الهندية، طول بالك. حاسس انا ماني اللي حاسس. بس دقيقة، ليش؟ روح الله ينتقم منك يا باسل. لا تعالك مجنون، وين رايح؟ ايه بذمتك شو رايك بهالجاية؟ قد ايه صار لي مالي عامل لك هيك مشوار؟ والله مشوار حلو عن جد، فاجأتني. شلون؟ ناري ناري. إيه، لسه ما شفت ناري شيء، شنو اللي بدك بالجمال. مفاجآت؟ خليكم معنا. سوكو سوكو، اتشا اتشا. اتشا، هي هي هي. وري وري وري. شلون المفاجأة؟ على كيفك، شيء حلو. فاجأتك ولا مفاجأة؟ لك لا، شو هاد؟ حطيت لي مثلها؟ بتعرف انه ابو عبدو وين كان من قبل؟ وين كان؟ كنت بالهند انا والحجي الله يرحمه. انت والحجي كنت يي، بالهند؟ رحت مقضيها. قضينا بالهند معلم، رقصنا شاتشا و شو رقصتوا؟ شاتشا. سوكو سوكو. سوكو سوكو. هلا بيسو من الاخير، بعد القعدة الحلوة والجو الحلو اللي عملت لي إياه، طب بدنا اكل، بدنا بهار، بدنا فلفل، بدنا هيك شيء شغله يعني ناكلها نقيت قلبنا يا زلمة. ابو عبدو. ايه. البهار هون حدا. لك اخي معلش، المهم انه ناكل، بدي قيت قلبي. بهار هين يا هين. هنا هين. هنا هين، هلا حتشوفك حتهدديه، حيصير معك بواسيرين. اعطونا المينيو هين. اعطينا مونيهير، شو اسمه؟ ما بعرف، خلص خلص. مونيه، خلص مونيه. صرنا فرنسي. مش طالع معنا منظر. नमस्ते। نمستي. شو نمستي؟ कैसे हो؟ Thank you very much. अच्छा है। Come here. شو come here English؟ ليك مو هندي، ما انت اللي كنت بالهند؟ आजा आजा। شو يا؟ आजा تعال. اجا. انت فهمان علي؟ شو يا؟ اجا تعال. شو هي حمص حاب؟ شو فول بزيت؟ فكر علاقة دجناني، انت مخربط شريك. متبل باذنجان. وزن بالهندي. ايه خلص. بالهندي. Can you help me please؟ شو بيحكوا بالانجليزي؟ ناهي؟ ناهي please. ابو عبدو اسمع، بالهندي بتنادي له الواحد بتقول له اجا اجا، قل له نادي له. اجا اجا. हाँ जी। كانه اجا ولا ما اجا؟ ها؟ Yes please. شو يعني؟ مو انت بتحكي لغات، كنت بالهند انت وابوك خلص انا وزين. ايه. لا جاب لنا مي مش الحال. جاب لك مي؟ ليكو اجا اجا بده يتنالو. بدك تاكل؟ فيك تساعدنا شوي، فيك؟ Okay. You speak English عربي؟ هندي understand، understand هندي هندي. اعمل له هيك شو understand يعني شو سوى اسنانه؟ ايه بس كان بيلعب سوى. لا بدي اكثر شغله حدي. مرشي والا. مرشي والا. مرشي والا. مرشي مرشي والا. ها ها سوكو سوكو يا يا يا. واشرح لها. سوكو سوكو يا يا يا. ناري نارين ناري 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 من جماله. ناري ناري شو اسمه قلبي اجرالو تر تر تر. خلص ناري نارين. ايه ناري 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 ثلاث نارات. يعني هرارة هرارة إيه مثل شرارة. بخر بخر. هرارة هرارة. يطلع بخار، بيطلع بخار. يطلع فيس. فنحن اكثر شيء هرارة هرارة. مثلك شرارة. مثلك شرارة. ظريفة انت. يجوز تخسرني، بيجوز بدك شي شهرين لحتى ما بدك شيء جديد وصرعتني ودايق خلق. بلا بلا. مو ملي؟ بلا بلا. وبدي غير جو، وايدك ماسكه وايدك مدري شو. ايه والله هلا حطعميك هندي وحاعطيك مصاري فوقها. عن جد؟ لا هلا ابو عبدو. تعطيني مصاري؟ لا هنا هي انت غالي انت علي. دخيل ربك يا ابو البيس. ها كانك بلشت تعرف ترقص؟ لا والله حلال عليك. هي هي. ايوه. حاليا نحن بالمطبخ الهندي، المطبخ الهندي الشيء اللي بيتميز فيه هو التنور. تنور. شوف التنور من هون، فحم طبيعي بيتجهز فيه كل شيء، كل شيء وبينزل فيه، بينزل فيه طبعا هون في هدول النحاس اساسي، هدول بيجوا بدقوا مع الطاقية اللي طلبت لنا اياها. هي التندوري. تندوري. هي لسوني تكه دجاج مع الزعفران. ايه جاي دجاج مع دجاج مع الزعفران راح وشي. ايه وهي لل butter chicken استوي. طبعا بهدول، بهدول نحطهم هيك. للأمانة شكلها كثير مشهية، وأنا اشتهيت يعني اسحب هلا دوب من التنور وكذا، قديش بتاخذ وقت تقريبا؟ ما في ربع ساعة. ربع ساعة؟ طحنتين هيك شغالين، ايوه، وحدة ثانية. استاذ باسل حط الصحن، وهلا نزل هذا السيخ. يا عيني عليك مكي. أنا مجهز له لأبو عبده مفاجأة كثير حلوة، حتحداه تحدي أكل بس ما له عرفان شو السيرة. أنا اليوم متفق مع محدين حدوقه أكثر حد بالعالم. هدول هدول الحد الهندي. الحد الهندي. هدول مدرجين، حد خفيف، حد وسط، وشي ناري نارين. هذا الناري الناري. اليوم حاتحدى ابو عبده بس ما له عرفان كم حدوقه اكثر نوع حد بالعالم. بالهند جابوه لهون. هذا الهند، هذا الناري ناري، ناري ناري، هذا الناري ناري. ها اللي حط له اياه على الاكل لابو عبده، اللي حنشوف شلون يخلص. طبعا هذا مثل ما قلت لي اتقل نوع حد بالهند. هذا هرار هرارة مثلك شرارة. مثلك شرارة ابو عبدو. وهي الصوصات ايه. تبع الاكل الهندية. تمام. هدول لازم يتاكلوا معه، بس هن شوي حدين. شوي حدين؟ يعني شوي. يعني ما ابو عبدو، يا ابو عبدو، عبدو شوي حدين. 500 بكفوني هدول علاج اذا صار لي شيء؟ ما بكفوا علاج. ما بكفوا علاج، بتعرف انت ادوية وحكمه هلا وهي 700 يلا. انت مكن ايدك شوي شبك. كمان؟ ايه شبك. ايه اخي، هي مليون غيره ما في، هي يعني 300، في وجهة نظر. في وجهة نظر. ها يا عيني عليك. هي مليون ليرة. ايه. تاكل الصحن وعليه الحد كله، بلا هذا الحكي كله. الحد كله؟ تاكل حد بحط لك اياه بتلبسه كله، تاخذ ايه. المليون ليرة، ما بدك بنلغي التحدي. لكن خلص شبك يا زلمة. لكن مو معقول عم تسلحبني، ما عاد رضيت يا زلمة. لا لا. صاير طماع، ما كنت هيك. لك اخي شو بدنا نساوي؟ بدنا نعيش، بدنا نتفنقر. بدك تتفنقر؟ ايه خلينا نتبحترنا شوية، انا والقطاط خطية. ايه ناهي ناهي عرفان. ناهي ناهي، ايه ما بيأثر. ما بيأثر. بس هلا وين الاكل؟ ليكو هلا حيجي الاكل. لك ابو الريس، لك زمان ما تحديتني انت، فوق المليون شوية، شو ما بدك بلاهن اخي؟ بلا التحدي كله، لا تقرني. ليش هيك صايرة ايدك ماسكه؟ والله بعرف ايدي ماسكه. بدك مليون ولا لا؟ لكن بلا بس خلص بس ليكو. شباب. وصل الاكل. ايه وصل، لا نبدا مع بعض. شو هي؟ هي بالتنور، cheese naan. cheese naan؟ cheese naan. cheese naan؟ يعني خبز بالهندي. خبز بالهندي. وهذا التندوري. هذا شو؟ تندوري هذا. تندوري؟ ايه ابو عبد بيجي مع الزعفران، وشوف الفحمات تحت منه. ايه هاي الفحمات اللي عملنا عليهم ناري نارين. ناري نارين. شفت الحرارة حرارة؟ شفت الحرارة حرارة. هي butter chicken. افتح لنا والله شو؟ هذا الطبق المشهور كثير بالهند. يا سلام. هذا بيجي مع صوص بندورة. شوف لي، شوف. هذا هدي هدي. هذا هرارة هرارة كمان. هذا هرارة هرارة. هدي هدي. الرز الهندي البرياني. رز البرياني. برياني هذا بيقول لك المثل، اذا ما في كول رز هندي، ايوه ما في كول هندي. ايوه مشان مهراجة حياتي وسكر نباتي يرجع لعندي. يا عيني عليك. والله ما عنده جنس الخبر. كان في شادو خان، صار في ابو عبدو خان. ابو عبدو خان. والله ضحكت لك ايام يا ابو عبدو. عشت والله، صرنا ناكل. جاهز ابو عبدو؟ بسم الله الرحمن. ابو عبدو خان حاسكب له. يلا يا عيني عليك. يلا هي هلا هدول ابو عبدو رح نبلش. هي الخبزة ابو عبدو جاهز؟ جاهز. بس دقيقة لنشوف، حبلش لك من هذا ابو عبدو. يلا الله يستر يا رب. دوق ابو عبدو. بسم الله. سمي بالله. الايد ما نعدمها. لك حبيبي ان شاء الله ما بعدمها. هدي هدي ناري ناري. بدك تخلصهم كلهم مشان تاخذ مليون، نحن مشان نكون عندنا جنس الخبر، ها؟ وكلهم مع حد. انت بالعادة بتاكل حد. باكل حد، ايه. وشطه بتقلبها لحالها، بس حد هندي مو مجرب. لا ماني مجرب حد. هلا انا حخليك تجرب ثلاث انواع حد هندي، من اخف نوع لاكثر نوع حد بالعالم. يعني خفيف، وسط، ثقيل. اللي ثقيل هذا اتقل نوع حد جايبينه من الهند حصرا عن طريق هذا الفيل. وكل يا فيل. احلى ابو عبدو خان. هذا على حجمه، شايف على قدي تقريبا. بس صراحة ايه؟ شيء صارت. والله؟ اي والله حبيت. يعني هذا ما اثر معك كثير هذا نوع الحد؟ لحد الان ما، يعني ما ضايقني. ما ضايقك؟ ضايق. هيك ما نجحنا، معناتها هلا بدنا نجاوز الحد الصغير، بدنا نفوت بالثاني، لانه انا بحب اشوفك متضايق. شايفه ها؟ شم الريحة. هلا هاد ريحته كاتشب، ها؟ كنت مفكرة انه اتقل نوع حد. ايه. قلت لك شايفه هداك الاخضر؟ ايه. هداك ال top. إيه؟ بس هاد حده ثقيل بس خفيف بالنسبة للي بعده. دوقة دوقة باللسان. والله شاهدني دوقة، ما انا لكن دوقة صحتين. بس حرك لي من هذا الحد انت. حرك مصمم يعني؟ ايوه مع الرزات كلهم، ها؟ هيك هي قدامك، ها؟ فرجيني. شوف، ها. ايوه يلا سمي بالله عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي حد شو هذا؟ هندي؟ استيراد وحياة ابو عبدو، ابو عبدو خان انا ما بطعميك غير حد هندي. هلا رح تهر الطبعة الهندية، طول بالك. انا بطعميك حد من ما كان. انت ابو عبدو هنا غالي. انت نزل اعلام يا زلمة، عامل ممثل بدال ابو عبدو، بجوز. بجوز؟ بجوز. كانه طنجرة بخار، بخار نزلت براسي. مثل الحد الشطة؟ اقوى هي. والله العظيم. يلا كملهم. بس كانه نزل شيء ضغط على راسي. بدك تكملهم كلهم، وبدي احط لك من هداك مع الحد الاخير، ها، عشان يكون عندك حلم غيرك ما في مليون ليرة. هي شو هي الاكلة جديدة؟ هي قال تندوري. تندوري مع الزعفران. تندوري. هلا بدك تسامحني؟ في مجال تسامحني؟ خلص مسامحة. يا عيني عليك. هلا هاد اكثر نوع حد مو بس بالهند، بالعالم. طب معلش بس لأقسم دقيقة. شايفة هاي؟ ايه. هي اغلى نوع فليفلة حدة بتيجي بالعالم، مو بس بالهند، بيستوردوها استيراد. للاسف للامانة هو هذا خطر انه الواحد ياكله. والله. بس انت ابو عبدو قوي بالحد. خطر بدك طعميني اياه؟ والمليون ما بتجي من فراغ، الواحد بده يتعذب. ايه لك بدك دافع دم قلبك، بدك تعوض. ايه فانا مشتهي، ما حكتر لها كثير، بس هدول. ايه بس هدول، بس هدول، ما حكتر لها كثير. ما حقول لك مثل العادة بتاكل كل الاكل. ايه بس بتاكل هي مع اكثر نوع حد. على مهلك. مع اكثر نوع حد بالعالم. إيه؟ وبتاخذ المليون دغري. بلش. فرجينا، انا شو شفتهم؟ اوعى دقيقة، تعال لا تعجقني. لا تخاف. ايوه مع الصوص. ها منيح. فرجيني الفليفله الحدة، فرجيني الفليفله الحدة وهي معها. لا هلا رح طعمي اكلها. ها ايوه كلها معها. يا ابو عبدو خان. يا زي ابو عبدو ثاني كاس من شباب. لحق لي شي بقنينه خليها هون. صح ابو عبدو صح. حسين. لا بس العالم شو صار لها؟ حدين بدك تاكلهم مشان الشرط ما بيصير. بدك كملهم، خذ شراب مي بيمروا مع المي. بيمروا مع المي؟ شراب ابو عبدو. ابو عبدو خان انت. ابو عبدو خان؟ ابو عبدو خان رح يطلع شري خان. شراب شراب قوي قلبك، يلا كملنا ابو عبدو، مليون ليرة محرزين ابو عبدو. شكرا، حط لي الحدة. حاسس على ماني مثلي حاسس؟ بس دقيقة، ليش؟ حلوني ما؟ لا شو حلونا؟ ليش هيك عرقت؟ انضغطت. يلا سلنا يا عبدو. ابو عبدو المصاري كمان ما بتجي ببلاش والله العظيم، تحدي وكذا واغلى نوع حد، روح ابو عبدو. غالي انت. قديش رقم المشفى اللي هون تبع الفرنسي؟ والله ما بعرف. روح الله ينتقم منك يا باسل، الله. لا لا ابو عبدو، بدك فيك تنسحب؟ تنسحب؟ في نقالة سريعة؟ انت ما بدك نقالة، بحطك على كتفي، شغلتك بسيطة. تنسحب؟ بس في مليون ليرة بالموضوع مشكلة. بالعادة طعميك هيك أمر الله صعبة، هلا عم طعميك قطعتين وشوية تعا هي. يا حريمك شو جاموس. والله ريحتها بتقتل. ايوه. ناري ناري صرت رقص عن ناري من جماله، من حبي، من نحن سوا حبيبي جاب. ما شاء الله عليك كأنك طولت، ليش ما عم يدقوا رجلي؟ تعال نجرب. الله يوفقك يخرب بيت قلبه. شعلت نار. اسمر اسس شلون؟ معلم صرت معبي لك هي ثاني قنينه، شو صار لها؟ اعطينا قنينه كمان زكاتها. خذ هلكتنا بقى، لسه لا مي رايحة ومي جاية يا زلمة. سيك لشو افتح لشو؟ ما عاد ما شفت معك انت بالهي. يلا صفي اخر قطعه ابو عبدو، لحط لك معها شوية فليفله. بعد شوي ابو حسين. شو بعد شوي؟ شوي بس. شو زركه؟ بدك تروح لك لا اضرب، قوم قوم دقيقة. كسر مكبوس شو قوم؟ وين رايح؟ لك فيك مالت القطعة بقى. دقيقة. شو دقيقة؟ بدي ارقص هبه. انا مرق علي عالم مجانين بس مثلك مو شايف. والله يوفقك يا باسل. لك تعالك مجنون، وين رايح؟ لك وين رايح؟ شبا؟ فيك شي؟ الله يوفقك. شبا؟ شو شبني؟ خرب بيت قلبك يا زلمة، والله العظيم ما بتحمل. سيك ليش ذكرتني بهي اللي بتشطف الدرج. سيك ابو عبدو راحت النقطة الحمراء، انا خليها احط لك غيرها. عندك انا اللي بيقيسوا الضغط؟ شو؟ اللي بيقيسوا الضغط. ليه؟ إذا ضغطي. يعني انسحبت هلا بفهم منك ما؟ لا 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 لا. شو لا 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 لا؟ هلا كنت هلا كنت رح تموت؟ خلص خلص راحت، مشي الحال. شو راحت؟ لك ابو عبدو، ابو عبدو بس فهم مني. هلا بتقول عني لا لا، وانسحبت وانحليت، وابو عبدو ماله زلمة. الواحد ما له غير صحته بالدنيا. عرفت شو الفكرة؟ لا مشكلة، شو بدك تعملي لسه كمان؟ جهز لي جهز لي. ها إذا هيك الشغلة جقارة، يلا. الله لا يقشعك الخير. يلا بدك تاكل كل صوص الحد معه، يلا. أكثر صوص حد بالعالم، نشوف شلون بدك تكملها، وهي المليون. يلا شوف شلون تكمل. الله يرحمك يا أبي. شو دخل أبوك؟ ذكرني بهاي الشغلة اللي بتصير معي هالحالة. شو الله يرحمه، شو بيشبهك أبوه يعني؟ شو بيشبهك؟ خلص شو بدك بهالشغلة هلا؟ والله مجنون أنت، يلا كملها. أبوك بيشبهك لندوان. شري. شو ما تقول. بدك تاكلهم كلهم. ما تنسحب؟ لا ما رح انسحب. تغسل وشك، ليك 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 العرق اللي عم يزرب منك، رح المليون يا جماعة. والحد والصوص. هي مو فليفله حده. لك هي هي شايف الفليفله بتحداك عليها، لك هي اغلى نوع فليفله حده بالعالم. لك هي ما بيلتقى فيها. يخرب بيتك عم تاكلها كلها ما بتستحي؟ ولا بنت اليمين ولا اليسار. القلم. المشكلة البق صغير، ما عم بعرف نوصل له. بلا التحدي خلص، بلا. لا، مين قال لك بلا؟ بلا يضاعف بس تشوف المصاري. لا مو بلا. يا جماعة والله العظيم تضعف المصاري. لا مو بلا. ها بس صلي على النبي. طيب حزير شو بخلك شوية مي؟ كأنك شوبت شوبت ابو عبدو، حاجتك حاجة حبيبي. انضغطت. حاجة. ما. حاجة يا قلبي، شو رأيك؟ حاجة حاجة ما حاجة، يلا خلص حاجة، جبنا الحساب خلينا نمشي شرط. والمليون ليرة خلص ما حتكملهم، ما تحسن. يا بدي كملهم، بدي المليون. رح تموت مشان بدي مليون. اكل وعبي بطني وحدحد وفلفل وولع واتبخر، المهم اخذ المليون ليرة. بس كانك انت انضغطت. بدك تمسحهم مسح، شايفهم هدول الفليفلات؟ شايفهم هدول؟ بدك إيه. تمسحهم مسح. يلا يلا مسك مسك، يلا كل لشوف بس صلي على النبي، لا تاكلهم لا تبلعهم. اعمل لي صورة انا والمصاري. بس نحسب الزايد بعدين نحسب. ما بدك؟ يلا كل، لسه في هي حدة، يلا كلها رايح حاسب. روح حاسب. مسكين انضغط وتبخر وولع، وهي ما بيحب النوع اللي بيدفع مصاري. هلا حرام من الاردنيين اللي بده يشتغل ببلاش. سينا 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 هيك اتشا اتشا اتشا، راحت عليك يا باسل دمشقي. بعد هيك يا زلمه شوف ليش تلعب. مبسوط؟ شباك ليش تضايقت لك؟ اخي في مجال تروق انت بطريقة. شباك كله مليون ليرة وبالبيس. خلص. شباك يا زلمه، الله يعوضهم عليك. الله يعوضهم لك عليك. شباك من طرف الجيبه. حتصرفهم بالمواساة، لا تفرغ. راي مشي داخل. لي الله لا يوفقك. يلا يا رب. شو؟ يخرب بيتك، شو طالع من عينك المصاري؟ شو؟ لك صرت فايت ثلاث مرات على الحمام. لك انا تفكر مليون ما بيجي عاد حلو انا بلاش. رد ارجع فوت مرة رابعه. الي ساعة عم اقول لك هذا حاد الله ارحم يوفقك. معدتك، بس تشوف المصاري رح تموت، رح تموت. وين بدنا يلا نعملها؟ وحاخذك مشي، يلا ياخذ تاكسي معك مصاري. وين بدنا نعملها؟ شو بدي اعملها السنة؟ هلا بنروح على الجامع، ساعة هون في جامع. ليك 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 تعال تعال. شو ليك ليك؟ ليك جنينة. لك شو جنينة؟ لك اوعى قدام العالم فضحتنا. لك خلص اسكت، شوي فضحنا. لك شو جنينة؟ لك جنينة، ليك ليك. لك شو جنينة؟ لك ابو عبدو، لك يخرب لك ابو عبدو، الله لا يوفقك.